Bonjour les élèves, j'espère que vous allez bien. في هذه الفيديو هذا غنخدموا production écrite. Donc غنقرأ لكم le sujet pour bien corriger un enfant. يعني باش أننا نصح واحد طفل. يعني أننا pour rendre un enfant poli, il faut le punir sévèrement. يعني أننا باش نرد واحد l'enfant poli يعني مؤدب خاصنا نعاقبوه بقساوة يعني sévèrement بقساوة يعني نستعملوا معاه العنف la violence. C'est bien. Soutien un père يعني قالها واحد الأب. Donc انطلاقا من هاد الاكسبرسيون هادي كنعرفوا باللي الموضوع اللي كيدوي عليه هاد لو سوجي هذا هو لا فيولونس. يعني انك لا فيولونس بور élever les enfants يعني كنستعملوا العنف باش نربيو واحد طفل. زيتفو دو سيت افي يعني قالك واش نتايا مع هاد الرأي هذا يعني هو هذا واش تا بور ولا كونتر. Dans un texte d'une quinzaine donc يعني قالك واحد لو تكست d'une quinzaine de lignes يعني واحد لو تكست اكيد argumentatif اللي غدير فيه واحد quinzaine de lignes يعني فيها 15 سطر. Vous exposez votre point de vue ضروري point de vue donc يعني point de vue يعني غتقول واش تا pour ولا contre en l'appuyant au moyen d'arguments يعني اننا pertinent يعني اننا غنديروا des arguments غنعطيو des arguments يعني غنديروا واحد التكست argumentatif يكون فيه 15 سطر ويكون فيه des arguments اللي يكونوا مقنعين et d'exemples précis ونستعملوا فيه امثله يعني امثله انطلاقا من دوك لي رومان اللي قرينا و امثله واقعيه. سي بيان. دونك من هاد لو سوجي هذا غادي نديروا واحد لو تكست وغادي نستعملوا سواء تقدروا تستعملوا لو بلان سامبل ولا بلان كونسيسيف ولا بلان ديالكتيك حتى هو ممكن تستعملوا. داكوغ. دونك غادي نخدم دابا لانتروداكسيون. قطعوا الفيديو خدموا حتى نتوما لانتروداكسيون بي شوفوا الفيديو نشوفوا الكوريكسيون ديال لانتروداكسيون اللي غنصايبها انا قارنوها مع ديالكم وعاد ندوزو ديفلوبمون حتى نوصلوا للكونكلوزيون و نوريكم يعني النموذج اللي غادي نديرو باش هكا تاخذوا فوكابولير وباش حتى لا تحط لكم لو ميم سوجي في ليكزامان ريجيونال يعني يكون عندكم دي زارغومون اللي عارفينهم و دي زيكزامبل على هذا لو سوجي هذا. دونك درت في الانتروداكسيون كنخليو دو لين. دونك بالنسبه للانتروداكسيون اول حاجه انتبهوا لدو لين ضروري نخليو واحد جوج ديال المربعات وغنبداو l'introduction ديالنا. Certains parents recourent à la violence corporelle يعني ان البعض ديال الاباء كيلتجئوا للعنف. ها هي la violence corporelle يعني العنف الجسدي pour bien élever leurs enfants باش يربيو الابناء ديالهم مزيان et pour les rendre polis et dociles يعني باش يردوهم يعني اللي يردوا الابناء ديالهم مؤدبين ومطيعين. الوغ هنا درت لا فوس كيسيون كنت بغيت نديرها لكم بلون مغاير ولكن سي با غاف ولكن نتوما في لو جور ديكزامان ضروري تكتبوا هذه بلون مغاير اللي كتسمى لا فوس كيسيون ضروري تكتبوها بلون مغاير وحتى هنايا البديه الحرف الاولاني كتبوه بلون مغاير باش هكا يجي يعني يجي داكشي منظم ومقاد. دونك دابا غندوزو للديفلوبمون. دونك بالنسبه في الديفلوبمون بديت بسيرت ومن بعد غادي ندير بلان كونسيسيف يعني في اللغه غادي نقول غنكون انا بوغ شاتيي لونفون يعني نعاقبوا الطفل وفي الفقره الثانيه غنكون كونتر شاتيي لونفون وكل وحده فيهم غنعطيها des arguments. Donc, certes, châtier l'enfant a un impact positif et favorable sur l'éducation. يعني قلت لهم أنا صحيح باللي نعاقبوا الطفل عندها واحد التأثير اللي إيجابي و يعني إيجابي ومزيان على التعليم على التربية ديال الطفل.
بوين وحطيت هنا كونيكتور لوجيك غديروا نتوما بلا المغاير غادي ديروا فيرغول. tout d'abord l'imprimante يعني التوبيخ rend l'enfant plus sage et courtois. يعني التوبيخ كيرد الطفل مؤدب و يعني poli. courtois c'est synonyme ديال poli. Ensuite, cette méthode est basée par notre tradition. يعني هاد الطريقة هذه مبنية ولا مؤسسة من طرف التقاليد ديالنا. الفقرة الثانية غادي ندير مي باش اني نبين انني يعني معارضة وغادي نعطي d'autres arguments اللي غنكون انا contre. mais ces inconvénients sont plus que ces avantages. يعني قلت لهم ان هذيك السلبيات ديال châtier l'enfant ou utiliser la violence corporelle عندها سلبيات اكثر ما عندها ايجابيات. ولا نقدر نقول ces inconvénients dépassent ces avantages. بحال on peut citer les effets physiques et moraux sur l'enfant soumise à la violence. يعني أننا نقدروا نحدوا أنها كتكون عندها تأثير جسدي ونفسي على هذاك الطفل اللي كي ياخذ العصا. en plus بالإضافة cet enfant pourrait devenir une personnalité faible qui manque la confiance en soi. يعني هذاك الطفل اللي كيعنفوه والديه يقدر يولي واحد الشخصيه ضعيفه personnalité faible qui manque la confiance en soi اللي كتفتقر وكتفقد الثقه بالنفس. ou bien devenir un être rancunier ولا كيولي واحد الشخص اللي حاقد. سي بيان دونك سواء هذاك الطفل كياكل اصلا اما كيولي شخصيته ضعيفه ولا تيولي حاقد. en outre يعني من جهه اخرى il pourrait trouver des difficultés يعني يقدر يلقى صعوبات à intégrer انه يندمج dans la société. يعني يقدر يلقى صعوبات انه يندمج مع المجتمع et d'interfacter ou يتفاعل avec les membres de la communauté ويتفاعل مع أفراد الأمة ولا المجتمع. دونك هذا هو العرض. يعني درت بلان كونسيسيف نتوما تقدروا ديروا بلان سامبل ولكن انا كنقترح لكم بلان كونسيسيف. يعني المصحح غيعطيكم نقطه اكثر الا درتوا هذا البلان هذا. اما بلان سامبل يعني حتى هو مزيان ولكن انا كنفضل هذا البلان هذا لان كتلقى بزاف لي زارغيومون. يعني تقدر تقول زارغيومون بور حتى الا درتي مثلا بلان سامبل غيكون عندك غير شويه ديال لي زارغيومون. اما درتي بلان كونسيسيف يعني غدير في الفقره الاولى دي زارغيومون وفي الفقره الثانيه غتعطي دي زارغيومون اخرين وغيجي عندك لو ديفلوبمون طويل. دونك دابا غننتقلوا للكونكلوزيون. pour conclure يعني في الختام il ne faut pas punir sévèrement les enfants. يعني ما خاصناش نعاقبوا بقسوه الاطفال pour éviter toutes ces répercussions négatives باش اننا نتجنبوا جميع الاثار السلبيه ديالها. et au lieu d'utiliser cette méthode on doit compter sur un cursus basé sur la communication. المهم هذه communication مقدتنيش هنا لاسباس درت او ان هنايا. دونك هذه سي لا communication et la récompense. يعني انا قلت لهم في الكونكلوزيون ان ما خاصناش نعاقبوا الاطفال باش نتجنبوا الاثار السلبيه ديالها وبدل اننا نستعملوا هاد لا ميثود هذه ديال بونير سيفيرمون ولا utiliser la violence corporelle. يعني نستعملوا وفي بلاصه من هذا نستعملوا يعني on doit compter sur يعني خاصنا نعتمدوا على ان كورسوس منهج بازي مبني على الحوار والمكافاه لا ريكومبونس. يعني اننا بدل ما نضربوهم يعني نديروا شي حاجه خاصنا نستعملوا واحد المنهج اخر اللي هو يعني نتواصلوا معاهم ونفسروا لهم ونشرحوا لهم ونعطيوهم مكافآت الا داروا شي حاجه مزيانه. دونك كانت هذا فقط نموذج. الا بغيتوا يعني نصحح لكم برودكسيون اكريت خليوها لي في الكومونتير. المهم غنخدم معكم بزاف ديال دوطخ برودكسيون اكريت باش هكا يولي يجيكم ساهله تخدموا اي برودكسيون اكريت وتعرفوا لي بلان
وباش يكون عندكم دي زارغيومون اللي مسبقين باش تحط لكم لو ميم سوجي لو ميم تيم، يعني تعرفوا كيفاش دغيا تخرجوا لي زارغيومون، ما يضيعش لكم الوقت في التفكير. دونك جيسبر يعجبكم الفيديو، تكونوا استفدتوا منه. الا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ما تنساوش تشتركوا في القناه وتضغطوا لايك باش يوصل هذا الفيديو هذا لاكبر عدد ديال الناس وباش يستافدوا منه، وما تنساوش بارطاجيو مع لي زامي ديالكم باش تعم الفائده.